السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرة أخرى مرحبا بكم في قناة بروف مات محمد. اليوم غنديرو الدرس ديال تلاميذ السنة الخامسة من التعليم الثانوي الجدل المشترك، الدرس ديال لي بولينوم. غنبداو على بركة الله. هنا غنديرو واحد بتيت ديفينيسيون ديال لي بولينوم ديال سير لي بولينوم ديفينيسيون. هنا تتكون عندنا زي بولينوم هما لي زيكسبرسيون اللي تتكتب سوا هاد لا فورم، مثلا بي دو اكس est égal à 0 plus 1 x plus a2 fixe 2 jusqu'à an fixe la puissance n. هنا بي دو اكس هذا غير الرمز ديال لي بولينوم، نقدرو بي دو اكس كي دو اكس ار دو اكس الى غير ذلك. هاد ا زيرو اي ا ان jusqu'à ان سون دي أعداد حقيقية تنتمي إلى ار، سون دي نومبر هي لابارتيان ا مجموع لونسومبل ار. هادو تيتسماو لي كوفيسيونت، هاد ا زيرو ا ان هادو إلى ا ان تيتسماو لي كوفيسيونت دو بي دو لا بولينوم بي. وهاد ان c'est un nombre appartenant à l'ensemble n. إذا الدوغري ديال هاد لابولينوم هي ان، تنرمزو ليها بحال ما هاكا دو بي ديال ان. العربية الدرجة ديال هاد الحدودية هي ان. هذا هو البتيت ديفينيسيون سير لي بولينوم. غنشوفو اكزومبل. بي دو اكس est égal par exemple x أس 7 زائد 3 x أس 2 ولا نديرو هنا 3 بليس x أس 2 بليس x موان زان. هادي سي ان بولينوم دوغري ديال هاد لابولينوم بي est égal à 4. هادو تيتسموا لي كوفيسيونت 3 1. اكزومبل آخر كي دو x est égal 5 x أس 6 بليس 4 x أس 3 بليس x بليس 3. هاني فور اكزومبل. هذا هو الدرجة الحدودية من الدرجة السادسة، تنرمزو ليها بحال ما دوغري دو كيو est égal 6. هذا هو ان بتيت ديفينيسيون سير لي بولينوم. غندوزو ليغاليتي دو دو بولينوم. أيا شي ستيلو أنا هو التلوين. ليغاليتي دو دو بولينوم. هنا بور كو دو بولينوم soit égaux, il faut il suffit qu'ils aient يومين. تكون عندهم يومين دوغري باش يكونوا جوج الحدوديات متساويين، خص تكون عندهم يومين دوغري. إيكو الكوفيسيون دي تيرم sont égaux. دو ألو.
هذا بتيت ديفينيسيون ديال لي دو بولينوميال. غادي نشوفو اكزومبل ولا ان بتيت اكزرسيس. اكزومبل soit pi de x est égal à 3x plus 4 moins 2x plus 3 plus 7x2 plus 5x moins 1. I qui de x est égal à x plus 3 plus a plus b. On a dit le 4. Voilà, x à la puissance 3 plus c x à la puissance 2 plus 2c ici multiplié par x moins 1. هنا غادي نديتيرمينيو هاد لي نومبر القيم ديال هاد ا و بي و سي باش يكون بي دو اكس ايكال كي دو اكس. يلا حسب التعريف قلنا هنا بي دو اكس ايكال كي دو اكس. هنا كاين اكس أس 4 اكس أس 4 3 اكس أس 4 هنا كيدو اكس ا فيكس أس 4. دونك باش يكون بي دو اكس ايتيال كيدو اكس خص 3 ايتيال ا ايتيال 3. هنا عندنا لو دوغري ديال التروازيام غنجيو ا بليس بي ايتيال موان 2 ايتيال موان 2 حيت هاد لو كوفيسيون هادو خصهم تيغو دو ا دو. هنا كاين x à la puissance 2 x à la puissance 2 donc 7 est égal à 6. هنا كاين 2 c بلس d. هنا كاين x تنمشيو لنفس الدرجة. هاد لي كوفيسيون دو هادو خصهم تيغو حسب التعريف 2 c بلس d فوالا 2 c بلس d. هنا كاين 5 خص تكون تساوي 5. دونك هنا ا موان 3 ا ايت ايكال 3 هادشي كيفون. هاهي غادي نعوضو 3 هنايا غادي تعطينا 3 زائد بي ايتيكال ناقص 2 سو كي ايكيفوكو. بي تساوي غنرجعو هادي لهنا جبت لي ناقص 3 بي تساوي ناقص 5. سي تساوي 7 باش نلقاو دي غنجيو لهنا نعوضو سي. هاهي إذن 2 دونك سي هاهي سي تيغال 7 غنجيو نعوضو هنا غادي تولي تعطينا 2 سي هي 14 زائد دي تيغال 5 هي دي غادي ترجع ل 14 اللي تجي غادي تولي ناقص 14 غادي تولي ناقص 9. دونك هادو هما القيم دابا ها هما القيم. إذن بوركو بي دو اكس ايتيال كي دو اكس ا خصها تساوي 3 بي تساوي ناقص 5 سي تساوي 7 دي تساوي ناقص 9. يلا غادي ندوز زوبيراسيون سير لي بولينوم. سيون العمليات على الحدوديات سير لي بولينوم. العمليات على الدوال الحدودية. الصوم دو بولينوم. نبداو الجمع. الصوم دو بولينوم.
هنا تنعتبرو بي دو إكس مثلا تيال إكس أس 5 زائد 2 إكس أس 4 زائد 3 إكس أس 3 زائد إكس أس 2 زائد إكس ناقص 4. هادي بي دو إكس نعتبرو هنا سوا بي دو إكس هنا كي دو إكس تيال إكس أس 6 بليس ولا موان إكس أس 5 بليس 3 إكس أس 4 زائد إكس أس 3 ناقص إكس أس 2 بليس 5 إكس بليس 6. هادي لا صوم هي بي دو إكس بليس كي دو إكس. نجيو تنجمعو هنا كاين إكس على بيسون 6 هنا تنجمعو هادو مع هادو اللي عندهم لا ميم دوغري بحال دابا إكس أس 5 مع هادا نديروها ماشي مشكل إكس أس 5 زائد 2 إكس أس 4 زائد 3 إكس أس 3 زائد إكس أس 2 زائد إكس ناقص 4 بليس كي دو إكس اللي هي هاهي غادي إكس أس 6 ناقص إكس أس 5 بليس 3 إكس أس 4 بليس إكس أس 3 موان إكس على بيسونس 2 بليس 5 إكس بليس 6. تنجمع لي عندهم لا ميم دوغري كاين هنا تيال إكس على بيسونس 6 هنا بليس إكس 5 مع ناقص هي متقابلان دوك يعطيونا 0 تيبقى 2 إكس أس 7 زائد 3 نجمعو اللي عندهم نفس الأس إكس أس 7 إكس أس 7 2 إكس أس 7 زائد 5 إكس أس 4. تنمشيو اللي عندهم عاوتاني الأس 3 هاهو 3 إكس أس 3 زائد إكس أس 3 زائد 4 إكس أس 3. تنمشيو اللي عندهم إكس أس 2 زائد إكس أس 2 ناقص إكس أس 2 متقابلا ويعطيونا 0. بقى 5 إكس مع إكس هاهي زائد 6 إكس وتنجمع هاد الأعداد الحقيقية بوحدهم هذا زائد 6 ناقص 4 زائد 2 وتنكتب دوغري دو بي بليس كو إيكال 6 هاهي 6 يعني جمع حلوليتين تعطينا حلولية من الدرجة السادسة. دوغري ديال بي هو 6 هذا المجموع ديال الحلوليتين وهذا الدوغري ديالهم. غادي نمشيو نشوفو دابا العملية الأخرى برودوي d'un nombre réel par un polynôme. Produit produit d'un nombre réel par un polynôme. هنا سوا بي دو إكس إيكال أ 0 بليس أ 1 في إكس على بيسونس 1 جوسكا أ إن إكس على بيسونس إن. هادو أعداد حقيقية. إذا ك بي دو إكس يساوي هاد لو نومبر اللي تنضربو في هاد لي كوفيسيون تيال ك أ 0 بليس أ 1 في ك في إكس 1 بليس أ 2 في ك في إكس على بيسونس 2 جوسكا لانفيني جوسكا ك فوا أ إن في إكس إن. هذا هو لو برودوي دان نومبر ريال بار ان بولينوم. إكزومبل سوا بي دو إكس إيكال إكس أس 7 زائد إكس أس 3 ناقص إكس أس 2 زائد 1. مثلا 5 بي دو إكس
تيجالا هو 5 غنضربوه في هادشي في إكس أس 4 زائد إكس أس 3 ناقص إكس أس 2 زائد 1 تساوي بحال هادشي. يلا الفيديو الاخر ان شاء الله نديرو فيه عمليه الجداء ديال دو بولينوم ونشوفوا القسمه الاقليديه ونشوفوا الراسين ديال البولينوم في الفيديو المقبل ان شاء الله.